دكتور سريعا بقى علاج الشخير علاج عند البنات. الشخير هو علاج الاسباب اللي احنا قلناها. عشان كده المركز عندنا متخصص في علاج الشخير، والعلاج دون هو عباره عن وجود اجهزه ليزر، وجود احدث. ممكن نتفرج على حتى فيديو صغير نقول فيه الجهاز شكله عامل ازاي. عندنا طبعا احدث اجهزه ليزر زي ما حضراتكم شايفين. ده طبعا جهاز الراديو فريكونسي او التردد الحراري. عندنا وحده كامله للمناظير. عندنا ده جهاز ليزر لعلاج الحالات الطنين والوش. عندنا طبعا وحده سمع كامله في اوضه معزوله. ده طبعا برضو جهاز لعلاج الطنين والوش وعلاج العصب السابع. وده طبعا الوحده بتاعه السمع وضغط الودن وقياسات السمع. دكتور هشام، نورتنا النهارده. الوقت كالعاده جري مع حضرتك بسرعه.